عليكم نتوما، وباش بلا ما تفرجوا في ملخص ديال beIN Sports، تفرجوا في هذا الملخص، سمعتوا؟ باش نتوما تمشيو مزيانين. فين هي الكاميرا؟ دابا كتشوفوني انا، ياك كتشوفوني انا دابا، ها؟ ولكن بلاتي نقاد الكاميرا مزيان. هاد اللعيبة هادي عجبتني، ولكن كنبان قريب بزاف. دابا راه كان سير. بسم الله الدراري، لا بغى المنتخب اليوم يربح فلا خيار لشي سي وليد الركراكي، عنده جوج خيارات: يا غنديروا لعب توانسة. وملي كنقول لعب توانسة شنو كنقصد به السي وليد؟ اللعب ديال توانسة هو تلعب ليا بخمسة في ال défense، مني غيجي عندي بونو انا هنا، وغيكون عندي غانم سيس هنا، وغيكون عندي نايف اكرد هنا، وغندير قدامهم بوزعيتر، قدامهم ماشي قدامهم casseur attaquant، casseur défenseur. مني كتكون عندهم كره كنوليو كنتحولوا حنا خمسة للدفاع، مني كتكون عندنا كره حنا كنتحولوا ثلاثة للدفاع، ومزراوي كيطلع على اليسار بحال الانتير، لكن ما يعرفوش يديروه، وحكيمي كيطلع حتى هو كيولي جناح ايمن متقدم. انا نفهمكم، انا ها هو اشرف حكيمي، ها هو مزراوي، هنا غيكون اناحي وهنا غيكون املاح، قدامهم زياش وقدامهم بوفال والنصيري لعبوا تسعود وهمي. النصيري غير فقدوا منه الياس، فهمتي؟ حنا دابا بحال اللي خارجين واحد بحمراء. النصيري ها هو غنديروه هنا، ها هو النصيري، النصيري فين نديرو؟ شتي النصيري في عزله، ها هو فين درتو النصيري، ها هو النصيري، خليه وحش طليق، فهمتي؟ غير خليه، حنا غادي ما نلعبوش عليه. شي لا رجع défense معنا في كورنينات راه طويل مزيان. المهم كره ملي تكون عندنا عندهم غنلعبوا بهاد التشكيلة، وريها للدراري، وريها للدراري vestiaire، غنلعبوا بهاد التشكيلة هادي، بهاد التشكيلة. اما مني كره غتولي عندنا، سمعني حل ودنك وناحي، حيد هذيك من نيفك وحل ودنك، حل ودنك واسمع. غيكون عندنا بونو gardien، قدامو سيس، نايف اكرد غيتحول ظهير ايسر، مزراوي غيتحول ظهير ايمن، واشرف حكيمي غادي نلعبوه السبعة، غيولي يلعب هو وزياش. ها زياش، ها اشرف حكيمي. مني تكون عندنا كره، الدري بسوفلي، الدري بسوفلي، ها سكسو غيطلع ليا هنا، هنا هو زياش، وغيجي بوزعيتر غيتقدم شوية لقدام، وناحي قدامه بست الخطوات، قدامه شوية املاح، املاح كيتير مزيان، وبوفال غنخليوه هنا، والنصيري بلا ما نديرو. المهم ها النصيري، ها هو النصيري عاوتاني نعاودو نديرو. راه جوج خطات الا بغيتي تربح السي وليد، هي غتعتمد على ال défense والتربع، وشوف اش كاين، شوف اش كيدور في الماتش، على وعسى تجي شي هجمة تقدر تماركي، ولا غتلعب حنا غنكونوا المبادرين كما دارت البارح السعودية. البارح السعودية كانت هي مبادرة. انا عجبني النهج اللي لعبوه هيرفي رونار، كان هو البدار، كان هو البدار، كان هو اللي هاجم، هو كان اللي عنده كره. علاش حنا ما نكونوش؟ السعودية صاحبي راه المخير فيهم كيلعب في عجمان، كيلعب في الاتحاد، الاتحاد هي الاولى دابا المخير فيهم. حمد الله راه كان كيتبورد عليهم، حمد الله تما راه كان كيدينا مهداف. السعودية ربحت الارجنتين وحنا ما نربحوش كرواتيا. عندنا زياش، عندنا بوفال، بوفال والخف دابا، فهمتي؟ دابا بغيناك وناحي، دابا بغيناك، فهمتي؟ راه ما تخافوش كرواتيا، راه ما تخلعكمش كرواتيا، راه غتخسروا ولكن ما تخلعكمش كرواتيا، راه نهاية جيل، كرواتيا راه نهاية حقبة، كرواتيا على الاوراق وباللغه الالمانية خاصها تقصى من الدور الاول، حيت نهاية جيل اصاحبي، راه متناقض الاعمار ديالهم، راه كلها كتعدى. جنة هي عالم خربه كتصيفط ليا message والمغرب لاعبه اش باغا. انا كنفكر بزاف، الله يهديك الركراكي، فاش كتفكري بزاف؟ سيري اختي، سيري الماتش باقا ليا 40 دقيقة وحنا على الاعصاب، وهي قالت لك انا كنفكر. فاش كتفكري اختي؟ قلت لكم راه نهاية حقبة، راه نهاية جيل. مودريتش كندوي معاكم على مودريتش، خليو السمية ديال مودريتش، انا كندوي على مودريتش كشخص. مودريتش حاليا راه.